وغادي نقدم لكم حريشات صغار مالحين بالزيتون والفرماج. برعوا بهم وليداتكم والعائله ديالكم، ينفعونا في الكوتي والفطور، خصوصا كيتقاموا علينا باقل تكلفه وبمكونات موجوده في البيت وفي دقائق معدوده. ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. غادي نحتاجو لهاد الحريشات. عندي 500 غرام ديال السميده المتوسطه، اختاروا نوعيه تكون جيده هكا تكون صفراء. وعندي ساشي ديال الخمير الكيماوي من وزن 8 غرام. وعندي كاس معامرش مخلطه زيت الزيتون مع زيت نباتيه. وعندي كاس هذا وزن مقياس العنبه. وعندي كاس ونص مقياس العنبه ديال المدافي. شويه ديال الزيتون، شويه شرائح ديال الفرماج. عندي معلقه كبيره ديال السكر حبيبات سنيده، ونص معلقه صغيره ديال الملحه، ومعلقه صغيره ديال الخميره الفوريه، ومعلقه ديال الزعتر هكا الزعتره اللي باش غادي نسموهم. انا اخترت الزعتره. ندوزو لطريقه التحضير. غادي ناخذ السميده هي الاولى، غادي نديرو فيها الخميره الكيماويه. صافي نديرو عليها الزيت. في هذه الاثناء البنات نديرو الخميره مع سنيده تفاعلوا لينا في المدافي. سنيده صافي نحاولوا نسرحوا هذا الزيت مع السميده حتى تلبس لينا كاع الحبيبات ديال السميده كامله بالزيت. نديرو حتى الملحه والزعتر. الزعتر انا حكاه شويه بين يديا باش يطلق لينا النسمه ديالو. نخلطوا الخميره مع السنيده. هانتوما شفتوا الشكل البنات حتى كتلبس لينا كامله بالزيت. نخليو هادو بغينا نعمروا بهم حتى الاخير. ناخذ دابا المدافي اللي فيه الملحه اللي فيه السكر عفوا والخميره، هو باش غادي نعجنوها. انا درت هنا كاس ونص البنات على حسب السميد عندي، نشوفوا واش يتشرب الماء ولا لا. واخا تجيكم مطلوقه البنات شويه، هي راه دغيا كتشرب. صافي نخليوها تشرب لينا بلي ما نسخن المقله وندوز نقادها نكورها. من بعد ما تشربت لينا البنات السميده ندوزو نشكلوها. نحاولوا نديروها هكا، نجيبوها في قياس واحد. غادي نديرها شويه هكا من الوسط، نحط فيها هكا شريحه من الفرماج وشويه ديال الزيتون. صافي ونحاولوا نجمعوها هكا. صافي ونعاودوا نكوروها. نديروها في السميده نفس النوعيه نيت اللي باش خدمتها هكا، سميده رقيقه. نديرو شويه السميده هكا على سطح العمل باش ما تلصقش لينا. نجيبو هاد القالب هذا باش تجينا قد نحاولوا نضغطوا عليه.
هانتوما البنات صافي نحطوها. في هذه الاثناء انا شاعله البوطه على المقله ديالي باش تسخن، باش نبدا كنطيب. ندوزو نشكل واحده اخرى، نحاولوا نجيبوهم نفس القياس، ما نديروش وحده كبيره وحده صغيره، عيننا ميزاننا. نديرو هكا شريحه ديال الفرماج، شويه زيت الزيتون، صافي ونجمعو. صافي نعاودو ندوزوهم بنفس الطريقه، نحطوها هكا صافي نضغطو عليه. نستمروا البنات حتى نقرصوا الحريشات ديالنا كاملين ونبداو الطياب ديالهم. صافي البنات من بعد ما سخنات لينا المقله ديروها على نار مهيله باش ما تحرقش لكم. غادي نبدا نحط انا في الحريشات ديالي هكا. نقصوا عليهم البنات البوطه، نعطيوهم الخاطر تيطيبوا بالمهل. من بعد ما تحمروا لينا البنات هانتوما تشوفوا الشكل ديالهم هكا. صافي غادي نطفي عليهم نهبطهم. هادو هما الحريشات ديالنا البنات من بعد ما طيبناهم. كما قلت لكم انا نقصت عليهم البوطه حتى خداو ليا لوين ذهبي، ما نجهدوش عليهم البوطه. جربوهم البنات راه كيستحقوا التجربه، ما كيتقاموش علينا غاليين وكتغيير للكوتي والفطور. وما تنساونيش البنات من تعليقاتكم الزوينه اللي كتزيد تشجعني، ولي لايك واشتركوا في القناه باش توصلوا بكل جديد. ومع السلامه الى فيديو قادم باذن الله.